مساء الخير عليكم سيداتي ونسي سادتي، نتمنى تكونوا بألف خير. الموضوع تاع اليوم سيداتي ونسي سادتي كما تلاحظون على الشاشة، هذا ال billet تاع 50,000، ال billet تاع 50,000 يظهر فيه soi-disant جوغورطا يوغورطا هذا تاع الكذب ولا ماسينيسا تاع الكذب. قدامه في ال cachet هذاك الأمير عبد القادر. أنا واش نقول لكم سيداتي ونسي سادتي، الأمير عبد القادر il me dérange pas. Ce qui me dérange هو هذا تاع تمسخير جوغورطا هذا. جوغورطا هذا كما راني نزومي ليكم، نوضح ونقربها. جوغورطا هذا تاع الخرطي، القبايل اللي امبوزاوه، هذا اللي déranger ويزعج ويجيني. نتمنى البنك الجزائري ينحيوه parce que ما كاش منها، وكما تشوفوه même في ال billet تاع 100,000 ظاهر. نتمناو يتنحى هذا مكان، وشكرا لكم.